السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في قناتكم انشغالات امرأة جزائرية. كما راكم تشوفوا جبت لكم هاد les modèles تاع البلايغ اللي فيهم serre-tête، فيهم les boucles، وفيهم تاني خلخال، فيهم baguettes، وفيهم عدة الوان، يعني يمشوا مع الالوان الصيفية كما على بالنا. شوفوا كيما noir تاني فيه serre-tête وفيه les boucles وفيه خلخال، فيه baguettes، يعني راهي دايرة عده الوان. وكما راكم تشوفوا هاد les papillons راهم doublés، حاجة متقونه عجبتني بزاف خدمتها، قلت نشاركها معاكم بالنسبة اللي راهم يجهزوا وحتى اللي تحب تلبس هذا النوع في المنزل، يعني حاجة شابه بالبزاف. كما رانا نشوفوا الالوان اللي فيهم، نبقاو مع الالوان. اللون الموف الثاني شباب بالبزاف. اللي حبت ادير طلبية بالنسبة للعرايس ولا اللي حبت تقلش روحها وتلبس، انا وحده راح ندير طلبية ان شاء الله اذا كنا من الحيين للعيد الكبير. اللي حبت تدير طلبية راح نحط لها رقم تتصل بهم، لكن ماشي اتصال هاتفي، عبر الفايبر تحط الصورة اللي عجبتها وتطلب دير طلبية تاعها. بالنسبة كيما راكم تشوفوا هادو تاع الشتاء، كيما رانا نشوفوا طبعا العرايس اللي يجهزوا راح يدوا حوايج الشتاء وحوايج الصيف، يعني كيما رانا نشوفوا هادو تاع الشتاء. اللون هذا شباب بالبزاف يليق العرايس. كما قلت لكم الالوان على حسب طلب الزبونه، كاين فيهم عده الوان، وتخدم بزاف les accessoires، ماشي غير هادو، تخدم تاني les accessoires تاع التسريحات. كما رانا نشوفوا هنا راهي لابساتو بالخلخال ديالو. البلايغ تاعهم يعني مريحين، تقدري تلبسيهم في الدار. شوفوا النوار تاعها شحال شباب. انا عجبتني في ال noir، تقدري تلبسيها مع اي موديل. شوفوا تاني تخدم كما قلت لكم les accessoires تاع التسريحات كما رانا نشوفوا. والآن نشوفوا مع بعض واش تخدم كامل. كما رانا نشوفوا الألوان هادوما بالنسبة للشتاء. تقدري تاني تفرحي بيهم كشعروسة من la famille ديالكم، يعني ديريه لها cadeau تاني، يعني حاجة شابة بالبزاف. كما رانا نشوفوا الألوان عندها عدة ألوان. هذه اللي عندها مرت خوها وراهي تجهز ما عليها غير طاقيها في هذا الفيديو وتوري لها تشوف باللي تقدر تجيب لها cadeau كيما هذا. كيما رانا نشوفوا هادو تاع الشتاء، تنوع لها تاع الشتاء تاع الصيف، وتكون دارت لها هكذا، يعني فرحتها بهذا ال cadeau الشباب بالبزاف. وان شاء الله ربي يدوم المحبة بيناتكم. كيما راكم تشوفوا هاد الالوان كامل كيما قلت لكم هادوما تاع الشتاء، صافي تقدري ديري عندها تاع الشتاء وتاع الصيف. الباج تاني شباب بزاف، هادو تاع الصيف، هادو اللي حبت تدي تاع الصيف، هادو هما الالوان اللي راهم متوفرين حاليا عندها تاع الصيف. شوفوا البرونز تاني شباب بزاف، وما عجبني في ال noir. ان شاء الله حنديموندي واحد عندها في ال noir للعيد كما قلت لكم، ان شاء الله نكونوا من حيين. وبهذا نكون كملت الفيديو تاع اليوم، نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، شكرا على المتابعة.